صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم جينا نهضروا على لا بروغراس كما قلت لكم لا فوا باسي. سي لو سوجي نيميرو 2 كونسيرنون لا بو. نبداو ديريكتومون. وشنو هما الحوايج اللي خلونا نعرفوا بلي عندنا اون بروغراس؟ سي سامبل، عندكم توجور اللي عندهم لا بروغراس يكونوا عندهم لي بوين نوار ولا لي بوين بلون، تو ديبون. عندهم الحب، سوا حب شباب سوا ينوض لهم هكاك الحب فاسيلمون. عندهم المسام تاعهم فريمون محلولين باينين، يبانوا كي يغسلوا وجههم ولا جوست يبانوا قدام نيفهم ايتو يبانوا. عندهم لابو تاعهم توجور ليس و توجور تبرق فيها لا بريونس. عندهم توجور تشوفوا الزيت في وجههم، دونك هذيك لا بريونس كي تروحوا تمسوا وجههم تحسوا بلي عندهم الزيت. وكي تاني عندهم ان بتي بروبليم كي يديروا ماكياج ولا لابو تاعهم تشرب على ابسورب كامل هذاك الماكياج، توجور نشوفوا الفون دو تان تمتم راح وبانوا هذوك المسام تاعهم المحلولين. وش عندنا تاني؟ نورمالمون سيتو. دونك ما هضرنا على الاعراض، نروحو نهضروا على الاسباب تاع لا بروغراس. سي سامبل، كيما لا بوساج عندنا اسباب وراثيه، دونك سي هيريديتير في لا فامي تاعهم كاع عندهم اون بروغراس. عندنا اسباب بيولوجيه، سي هرمونال. قلت لكم كيما لا ديرنيير فاس يلحق سن البلوغ، سوا لا بو تكون فريمون ساج تنقلب ولا ميكس ولا تنقلب، تو ديبون على حساب لا بيرسون. عندكم كيف البيئة المحيط، الشمس تأثر على الوجه ولا على الكور ككل. عندنا تاني سوء التغذية اوسي يجو ان رول، كي سورتو اللي ما ياكلوش لي ليغوم فير ولا ما ياكلوهمش فريمون كوم يلفو، ما ياكلوش الفلفل الطرشي لو بيان ماشطو، السلق، هادوما كامل لازم يكونوا سورتو اللي عندهم لا بو غراس. عندكم تاني لي تمبيراتور، وعندكم تاني كي اللي يديروا لي برودوي تاع لي سوان ما يوانوش وجههم، دونك لو سوان هذاك ما يوانمكش وانتي راكي ديري فيه، ولا الي كونسيرني زعما لا بو ميكس ولا ماشي لا بو تاعك فريمون اون بو غراس. aussi un petit détail, اللي عندهم لا بروغراس في بالهم بلي لا بروغراس تاعهم سي با بيان و توجور ان بروبليم. نحب نقول لكم بلي اللي عندهم لا بروغراس عندهم دي بوين بوزيتيف بزاف بارابور لا بوساج. علاه؟ هذيك لا ماتيير، هذاك الزيت اللي يخرج من لابو تاعكم سي اون بروتيكسيون لابو تاعكم، ماشي باسكو لابو تاعكم ماشي مليحه، نو. كي وجهكم تقيسوا لا باكتيري ولا لابو تاعكم تقيسها عفسه ما تحملهاش، لوجيكمون دير هذاك الزيت بور كيما نقولوا باش تحمي. وعندهم حاجه ثانيه واحده اخرى، دوزيام شوز، سي اللي عندهم لا بروغراس ما يبانوش فيهم لي غيد، ني غيد ني تكماش، دونك لابو تاعهم صافيه، وهذه كيما يقولوا ما يبانش فيهم الكبر. باغ كونطخ لا بروغراس لا بوساج سمحوا لي تبانوا فيهم لي غيد بلا والو، ميم سي با دي غيد يبانوا بلي عندهم دي غيد. دونك اللي عندهم لا بروغراس سي با لا بين يقولوا عندنا اون بروغراس سي لا سوفرانس، الله غالب لا بو تاعكم يتبروتيجي في روحها. واش تاني كيما قلنا نكملوا دوكا هضرنا عليهم كامل. وعندكم تاني لا مونك تاع الماء، اللي ما يشربوش الماء فريمون بيان كيما لا بروساج ما يشربوش الماء فريمون، دونك توجور عندهم هاد الزيوت في وجههم. وتاني اللي يوتيليزيو بزاف الماكياج، بو كونساي البنات ايفيتيو الماء ترو دو ماكياج سورتو كي تكون سخانه ولا. وما تنساوش توجور ان اكران توتال avant de mettre de fond de teint ولا ديرو باسكو هاد الحال تاع كيما دوكا رانا الحاله تسخن ومن بعد تبرد والحال مقلب بزاف ياثر. فوالا ميم كي نروحو نشوفو لي كوز تاع لا بروغراس سا سرا لا ميم شوز، يقولوا لنا بلي الشمس بزاف كي يكون توتيليزيو صابون ماشي موالم كيف ياثر. كي تافونسيو في اللاج باسكو قادره تلحقوا
لا مينوبوز تولي عندكم ان بروغراس. عندكم التغيرات الجويه وسورتو اللي تدوشوا بالماء سخون سي با بيان. ولا عندكم كاين اللي عندهم قصور في الغده الدرقيه، ولا اللي عندهم مرض تاع الجلد، ولا اللي عندهم الديابet شوفوا قادرين هو 80% ينشف رابو، مي كاين اللي ياثر عليهم ويزيدها لهم. تو ديبون كيفاش لي زورمون تاعو سا فونكسيون. عندنا الحوايج لي سونسيال اللي لازم نديروهم لابو تاعنا كي تكون غراس، سيكو كي تغسلوا وجهكم لازم تغسلوه كوريكتومون. الماء تاعكم ما يكونش فريمون سخون، ايفيتيو الماء سخون باسكو الماء سخون يبروفوكي الزيت. عندكم تاني كي تنشفوا وجهكم لما تغسلوه ما كله تنشفوا كيما يقولوا اون سيرفيات فريمون ديك الحرشه. عندكم باش تغسلوا وجهكم تغسلوه بصابون لي والم، ايفيتيو صابون الريحان، ماشي معناتها صابون باسكو صابون ينشف ديروه. ايفيتيو الفو ميو سوا صابون ليكيد سبيسيال لا بو غراس، ولا تغسلوه بصابون طرف، صابون حجره ما فيه ني لي برودوي ني ريحه ني والو، يعاونكم تاني بزاف. تغسلوا وجهكم صباح وعشيه. عندكم صباح توجور قبل ما تماكيو ولا قبل ما تخرجوا ولا كي تنوضوا، وعندكم لو سوار. ايفيتيو هذيك تاع كل دقيقه تغسل وجهك باسكو سي با بيان. كيما قلت لكم هذاك الزيت لو يخرج من الوجه تاعنا راهو بور بروتيجي، دونك نتوما كل ما لابو تاعكم اي بروتيجي فيها نتوما تروحوا تنحيو هذيك لا بروتيكسيون، ديروا في بالكم بلي حتضروها هي ما حاش تضروا حاجه واحده اخرى. عندكم تاني كونسيرنون ليدراتاسيون تاع لابو تاعكم الترطيب. ماشي معناتها عندكم اون بو غراس ما ديرولهاش الترطيب تاعها كيلفو، لازم كاين دي برودوي سبيسيال لا بو غراس اللي ديروهم وترطبوا لابو تاعكم، ما تخلوهاش هكاك. ماشي معناتها عندي اون بو غراس نيفيتي كاع لي برودوي كوزميتيك، نو كاين دي برودوي كوزميتيك سبيسيال لا بو غراس. الماكياج تاعكم توجور تخيروه خالي من الزيوت، ما ايفيتيو تو سكي ما عنده لا باس تاعو زيت، هذه غير ما كلاه باسكو راكم حتزيدوا، هي دوريجين راهي تزيت وانتوما كون تعطوا لها عفايس يزيتوا، دونك هبكم كيفاش حتولي لابو تاعكم. عندكم تاني كي ديماكيو لو سوار ما تكونوا درتو ماكياج اون تو لي كا. انا بور موا هاد ليطاب تاع ديما نحيو الماكياج ولا ازاله الماكياج ولا ما نجيش انا، ماشي لازم تكونوا حاطين ماكياج باسكو سوا حطيتو سوا ما حطيتوش هذاك ديماكيون اللي حتيتيليزيوه حيزيد ينقي بروفونديمون وزيدوا تغسلوا وجهكم، دونك لابو تاعكم تكون فريمون تنقات باسكو لي باكتيري تو ياثروا بزاف على لابو غراس. كي ديماكيو دو بريفيرونس تستعملوا ديماكيون اللي يكون جاي ما كله اللي يكون لو لي هذا ايفيتيوه باسكو يزيد الحال. نروحو تاني دوكاتيك نزيدو نهضروا على لي غوماج. البنات توجور اون فوا ا دو فوا في النهار، ماشي في النهار اسمحولي في السمانه، ما تكثروش على لابو. ماشي معناتها عندكم اون بروغراس تقعدوا نهار كاع نتوما في لي غوماج و لي ماسك اي انسي دو سيت باسكو هاد العفسه ما حتزيد ما حتنقص، دونك كونوا ريغوليرمون باش ماشي تهلكوا لابو تاعكم باسكو توجور تقوميوها راكم الكوماج عبالكم بلي سي دي غران دونك راكم تحكوا، دونك هاد العفسه تضر. توجور دو بريفيرونس نديرو التقشير تاعكم بلي برودوي اللي يكونوا في الدار، ايفيتيو هذوك لي ماشي ايفيتيو مي فريمون لازم كي تروحوا تشرو ان غوماج لازم تشروه يوالم وجهكم، ماشي تشرو غوماج بو غراس مع الاخر ما يوالمكمش باسكو كاين دي غوماج ولا كاين دي برودوي تاع ماكياج سبيسيالمون بو غراس مي ما يوالموش لا بو غراس باسكو كل وحده ولا بو تاعها، كاين بو غراس سنسيبل كاين بو غراس ماشي سنسيبل، دونك لازم فريمون تكونوا على بالكم لا بو تاعكم كيفاش. اللي عندهم لابوغاس سي با لا بين كل دقيقه يقعدوا يمسوا وجههم، بس كاين عندها لابوغاس تقعد تعسف ديك الزيت هكا تقعد تمسح في وجهها تمسح، نو ايفيتيو لنا هاد العفسه باسكو راكم دو بريفيرونس بابي موشوار وديري هكا بالعقل على وجهك باش كيما نقولوا تنشفي، مي ايفيتي يدك.
وتاني حاجه اسونسيال لابو غراس مش حابه نجوز عليها، سي لي ماساج. لي ماساج لابو غراس، دوك تقولوا لي قلتيها في لابو لابو سيش. وي لابو سيش بور بروفوكي هذاك الزيت، سي فري. مي لابو غراس سي صح بور بروفوكي هذاك الزيت، مي اوسي باش تنقصوا منه، باسكو كي تنوضي الصباح وديري 15 مينوت تاع 10 مينوت تاع 15 مينوت تاع ماساج في وجهك، لابو تاعك خرجت هذاك الزيت كامل اللي عندها. بعد كي تغسلوا حتشد لكم شويه بلوس على موالف، تلقاوها في عط 2 تزيد، تشد حتى 4 باش تبدا تزيد، بس نحات هذاك الزايد تاعها. دونك انا اللي عندهم لابوغاج فو كونساي فريمون على هاد ليطاب تاع لي ماساج. عندكم تاني ما كله لو ستريس، باسكو لو ستريس حيزيد لكم سوا واش تكون عندكم تيب دو بو ستريس ولا المورال تاعكم يلعب رول كبير على هاد العفسه. عندكم تاني اللي عندهم لابوغاز جو كونساي دونك نروحو نشوفو دي سوان اللي نديروهم في الدار كيما راني حاطه قدامي. عندكم جو كونساي توجور كي تغسلوا وجهكم ولا تدوشوا ولا تو ديبون، تجوزوا لي كلاص على وجهكم. علاش المسام هادوك يتغلقوا كله يقعدوا محلولين ويابسوربيو في لي باكتيري تو، دونك جوزوا لي كلاص على وجهكم. سوفون هاد ليطاب ديروها باسكو تغلق المسام، ايفيتيونا المسخون كيما قلت لكم. عندكم تاني حاجه اللي تغلق المسام وتنشف لابو سي بيان الملح. سمحوا لي، الملح تخلطوها بالماء وبكوطون ديسك تمسحوا كاع وجهكم تنشف. عندكم القارص سي لا ميم شوز، حبه قارص تعصريها وكيف كيف سي لا ميم شوز تمسحيها في وجهك ولا تقطعيها وديري جونغ دي موفمون سيركولير على وجهك. عندكم الخل، خل التفاح دو بريفيرونس ماشي خل نورمال، خل التفاح اوسي لي بيان. عندكم اللي عندهم الحب جو كونساي ديروا القرفه والعسل. الحب اللي ينوض لكم ابار حب شباب، العسل مليحه لكاع لي تيب دو بو باسكو سي دي فيتامين، وكيما على بالكم بو غراس بو سيش مونك دو فيتامين دونك لازم لها. عندكم تاعنا طوماطيش تنشف طوماطيش، كاين اللي يحطوها مع النشا ويديروها في وجههم، كاين اللي هكا ويحكوها في وجههم، دونك كل واحد كيفاش يحب يديرها. كاين بليزيور ماسك لا طوماط، دونك هادوما راني نوريت لكم واش يكون عندك في الدار. مازال ما هضرناش على لي برودوي تاع لي تشراو باسكو مازال ما شريتش، ما نكذبش عليكم، كونفينمون الحاله مغلوقه مازال ما هضرتش بيهم. نزيد نقول لكم تاني كالكو ماسك اللي ملاح لابو تاعكم، لابو غراس كيما قلت لكم. خل التفاح مليح باسكو فيه لي برودوي اللي يفيدونا باش ينشفوا لابو وينحوا الخلايا الميته، دونك تو سكي مالح ينقص. تاني عندكم الماء تاع البحر سي لا بيريود الماء تاع البحر ينشف. عندكم تاني الخيار ترطيب، يرطب الخيار توجور الي بيان باسكو يرطب سي اون ماتيير لي تيدغاتي لابو تاعكم بلا ما تنشفها غاف ما تزيدها غاف، دونك فلينا. عندكم تاني عندنا تاني قلت لكم. عندكم الحليب اوسي مليح تمسحوا به وجهكم باسكو سي دي فيتامين ويخلي البشره تاعكم تتشد. ما فيهش الزيوت، ما كاش منها كي يقول لك الحليب تقولي دوكا تيك لابو تاعي تزيد، نو ما فيهش الزيوت. عندكم الصبار لالوفيرا، جو فو كونساي فريمون تشرو هذاك ان بتي مورسو تاع لالوفيرا تحلوه وهذاك لو جل تاعو، سوا تحكوه ديريكتومون في وجهكم سوا تخلطوه مع دوطخ برودوي، ما على باليش انا تحطوه مع العسل ولا هكا عفسه باش ولا مع الشوفان اي تو باش ديروا ان بوتي ماسك. و بيان سور العسل، طوماطيش قلتها ان شاء الله ما نكون نسيت والو. la prochaine fois j'essaie le maximum normalement هذا ما كان، mais la prochaine fois j'essaie le maximum نهضر لكم concernant les points noirs والحب باسكو هادوما وحب الشباب بلوتو باسكو هادوما لي دو بروبليم تاع لا بو غراس. سمحوا لي نسيت عفسه فوالا اللي فكرتها. عندكم تاني كي ديروا لا فابور في وجهكم سي بيان،
فابور. دونك فابور ديروا هاد بريفيرونس نعناع مع الدنوس، حطوه يغلي، هذيك لا فابور مليحه لوجهكم. ديجا تحسوا المسامات دوك يتحلوا بيان. ديروا ان غوماج ولا ديروا، جو بريفير انا ديروا ان ماساج بلوتو، باش لاكو تاعكم ديجاج كاع واش عندها، تخرج لي بكتيري، المسامات تاعها تحل، ميم لي بوين نوار يترخفوا باش يتنحاو لكم فاسيلمون. سورتو كي ديروا لا فابور تاع المعدنوس ولا ديروا النعناع. ومن بعد كي تكملوا وديروا سواء جوزوا ليها بالخل بالملح، ولا ديروا القارص، ولا اللي ما عندهاش كاع هادو هما جوغ مودغ دي شوز سي لي كلاص. مول ما تكملوا هاد ليطاب ديروا لي كلاص في وجهكم، فريمون ينغلقوا لكم المسام وتكون تحسوا لابو تاعكم نشدت، ماشي كيما ديك لابو اللي كلش فيها مواسي. نورمالمون هكا ما نسيت والو. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو. تلاقاو في بروجين فيديو ان شاء الله. تام واحد اخر بيان سور، باسكو هاد الخطره اون فا شانجي دو تام، نعاودو نبعدو كونسيرنون لي سوان. الى عجبتكم لا فيديو قولوا لي، الا ما عجبتكمش قولوا لي اوسي في لي كومونتير، ولا باتو دي ميساج اللي يتبعوني في انستغرام ولا فيسبوك. ونحب نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله على بروجين و بون جورني.